المشاكل نتاع دوار هيشر بصفة عامه، معناها que ce soit 56 55، الاحياء الشعبية بصفة عامه، المشاكلهم مشاكل اللي هو مثلا كما نقولوا احنا مثلا توا احنا في 56، اللي هو هذا حي كبير، حي شعبي من اكبر من سما الاحياء presque، كيما حي تضامن، كيما سيجومي، كيما هذا عنصر فاعل. باش نبدا لك، معناها عد ولا تحصى، اللي هو ال transport déjà تشوف النقل هذا. باهي، انت ابسط حاجة تصوروا معناها في النقل تشوفوا فيه هذا واقف. النقل هذا شنو مشكلته مسكين؟ انت كولايه تعطيه رخصه، اعطيه رخصه، انت تو تجي توقفه، تجي تفك له كرهبة يعني تاعو على خاطره معبي مثلا العباد. هي شنو مشكلته؟ هو مثلا هو يخدم زاد، عنده عائله. انت اعطيه رخصه وطبق عليه القانون، هذا هو ولا لا؟ نمشيو مثلا للصحه، تهبط توا كان تحب نمشيو للسبيطارات، كي تلقى دواء اللي في بالك اعمله، تسمع يعدي عليك عبارة ريت يرسم فيك، ترى قول اه c'est bon، هاي بلا خذ. تمشي ال pharmacie ما تلقاش دواء، تمشي تشري بفلوسك. انت عطيني معناها بطاقه، معناها الضمان الاجتماعي، هذاك ال carnet تاع CNSS، تنحي لي في CNSS هذاك. soit نحكي مثلا على بشر يخدم، جيت تنحي له انت CNSS نتاعو، تنحي له impôt كل شيء، ال carnet هذاك يمشي باش يعمل عمليه، الفرش فرش فرش باش يرقد عليه ما فماش، قولوا له برا rendez-vous، اقل rendez-vous بعام، يموت البشر. برشا برشا مشاكل الاحياء الشعبية معناها على الاخر، في كل شيء، في كل شيء. Bon نحكيوش على التهمش هذاك، خاطر تو الشباب شنو ذنبه هو مسكين؟ انا مثلا شاب يجي يحل عينيه يلقى كان ما فما شيء، لا فما خدمه. Bon الخدمة موجوده، راه باش ما نقولوش ماهيش موجوده، الخدمة راهي موجوده، اما لكن مثلا الخدمة اللي باش يحب يخدمها الشاب يطلبوا عليه انه هات الفلوس، هات الفلوس. وانا عينه من العينات ونهزك توا توا توا، انا عندي الاوراق نهزها ونوريهم لك كان تحب. معناها يطلب عليك فلوس باش تدخل تخدم. عندنا مشاكل كبيرة ياسر في النقل، خاصة تو 56 وحدها تفارع، قديش منها 56؟ وهاو ال guichet مسكر، خبوك تلقي واحد في ال guichet، 10 ما عادش تلقي حتى واحد. 95 تربط ما بين البودري ومنوبه نحاها، 72 اخر car 9 تاع الصباح. هل يعقل هذا؟ 9 تاع الصباح ما مش النقل. بعد 9 شنو كيفاش تعملوا انت؟ تتصرف، تعملي حل، ترسيك في التاكسي بالسيف عليك. بالنسبة للنقل الاصفر هذا، النقل الجماعي مرخص من طرف الحاكم، حيزو بن عياد لوت ما يطلع كان العشية، كي تلازم ما عادش بلايص يولي يطلع بن عياد، يطلع يقول لك خويا باش ندور من هنا، اللي هو قانونيا يطلع من هنا من 56، والبلاصه ب 11 150، هم ياخذوا في 15 100 كاملة وما يحبوش يهزوا العباد، ما يهبطوش هنا جملة. عندنا مشاكل كبيرة كبيرة برشا في دوار الهيشر، خاصة في ال transport. 56 قداش باش تعاني 56 ياسر عليها 56 وحدها، وزيد تو متساكنين كيما 300 الف ساكن ولا قداش، يبعثوا car واحدة. اللي هي؟ 56 ثاني فيرع، car واحدة صغيره، قداش ما فماش double، car صغير قداش باش تهز من واحد؟ ومن بعد شيمو فيك انت توصل تونس، توصلي retard الخدمه، يسحتوك من الخدمه. لا خلينا من البيبان محل هذيك، مشاكل كبيرة كبيرة برشا، فهمتي؟ الناس قاعدة تعاني من ناحية transport معاناة كبيره، من ناحية سبيطارات وحكى لكم الاخر على الدويات وحكى لكم كل شيء. يعني ظروف صعيبة صعيبه، الناس عايشه بالسيف راهي. ما نحكوش على غلاء المعيشه، ما نحكوش عليه هذاك، لانها العباد عايشه بالحق، العباد باش تطرشق العباد. نحبوا حلول جذرية من الرسمي من الصحيح. كانت تخرج ماضي ساعة من باب الخضراء، ما عادش تدخل من هنا، تجيب ال section فارغة، ما يحبسش، ما يحبسش، ها يتعدى flèche ما يهمهوش على كيفه، فهمتي ولا لا؟ وقت الجي ما ترجعش منا، تهبط منا فارغة الباب الخضراء، car تهبط الباب الخضراء فارغة ما ترجعش على جرتها، فهمتي ولا لا؟ حال هني في 56 تعبين ياسر، تعبين في كل شيء، ما ثماش اللي يحكم في ال car، حتى واحد ما يحكم في ال car، فهمتي ولا لا؟ تعب car تجي كروسة يديك تجيبي double تعبي ويفضل، كي تجيبي double الصبح 72 تهبط 7 ما عادش تجي خلاص، ترقد في باب علوة. مشيت الباب علوة قلت له وقتاش تخرج؟ قال لي تخرج ل4:30، والعباد مننية ما تجيش. حالة هني في 56 حالة تعبين ياسر في مخ، كان مشينا للسبيطار تعبين، كان هني تعبين. نوقف في باب سعدون، نضرب ساعتين في باب سعدون باش يجي ال car، نولي ناخذ 42 ننزل لوط في ال feu rouge ونجي على ساقية لهني، تتعدى 56 نستناها. قداش تقعد تستناها؟ ما يحبش الباب. في ماضي ساعة تخرج نصف النهار ونص من باب الخضر، توصل لهني ماضي ساعة، ما يحلش الباب، ينت على كيف. والتليفون هني. مشيت له طبربة، مشيت له طبربة نحكي لك، جيت في كارة طبربة لابس السروال منقوب من هني وفي شلاكة، والتليفون ما يتنحاش من وذنيه، ما يتنحاش من وذنيه. عجبك عجبك، ما عجبكش انت. انا كلمة واحدة نطلب من السلطات المعنية نحو الصفر من دوار هشر، من ال terminus 56 راهي صفر، للي قاعدة صفر، هاو صفر، ال rond-point هذا صفر، لا تلقى وين تدور، تتسكر، الجاي منا يحوز الاخر، مع لا plaque لا، هاك تشوفيه بالمشاهد، ينحوا لنا صفر ويرحم والديك. 56 شنو معناها قلت لي البطالة، علاش مثلا انت تو في العمر هذا وبطال، شنو المشكل؟ إيه ثم خدمة بنت عمي، كان ثم خدمة قولي لي، ثم مورد رزق ما خدمناش، ثميت. اي يعطيك الصحة، وفروا لنا مورد الرزق، ووفروا لنا كذا ونخدم. مشاكل المنطقة ككل، احنا في جميع الميادين كل شيء ناقص. نبدا لك من الصحة. الصحة عندنا 3 مستوصفات في دوار هشر ككل، ما ثماش حربوشة، تمشي للسبيطار ما ثماش حربوشة، ما ثماش حتى شيء، كل شيء ناقص. تجي للتعليم، التعليم زاد تشوفي مسيب، التعليم مسيب، مسيب التعليم على ايش معناها مسيب؟ مسيب على الاخر في كل شيء مسيب مسيب. نرجعوا للنقل. النقل احنا الدولة عطاتنا زوج لينيات، لينيا 56 تجي هنا نقل جماعي، لينيا تجي هنا ولينيا الاخرى 55، هذه النقل الجماعي، مازلنا ما خلطناش الكار. النقل الجماعي، النقل الجماعي يهزوا توا وكلها بدلوا اللينيات نتاعهم، ما عادش ثم دولة. ثم مشاكل كبيرة للسياد، ثم برشا أطراف متدخلة، سواء ولي سواء مسؤول على lycée مدير ولا غيره، كلها تصرفات غير لائقة. يلزم العنف موجود العنف من الطرفين، مش ما نحكيش على طرف التلامذة برك، حتى من الأولياء وحتى ما في التربية، أستاذ ولا مدير ولا، ثم برشا مشاكل. لازم وزارة التربية تدخل البودرية وتشوفوا المشكل هذا، تحلوا المشكل هذا. ماهوش مثلا المدير يجي من راسه حد يحكم بحكام ويسحتك، ما يقبلكش تمشي له كولي، ما يقبلكش، يطردك من ال lycée، يقول لك ما نقبلكش خلاص، ويقول لك وتمشي له العباد جباه يمشي يقول له او سمعني كلام، وانت ما سمعتوش الكلام لو قلت له شيء، لانك في مؤسسة تربوي ملك الحاكم، لازم تقعد فيها ملك الحاكم. ها؟ lycée شنو؟ صار lycée الشباب هذا، الله لا يوريك. عندي ولدي بطال وكراي، عندي كريه يخدم عليها للزور، مشيت لهم قلت لهم اعطوني رخصه ما بوش، خلي ياكل يخلص الكريه وياكل منها، قالوا لي لا ما نعطوكش، على الاقل البارد وعلى الاقل ال zone، نحب يعطيني رخصه ونخلص الحاكم، نخلص يدي الحاكم نخلص. نحب نتحصل على رخصه نتاع قمر، قولي لي هو يعاونوني باي حاجة، خاطر 600,000 ما عادش توصلني حتى شيء، كل دوايات، وراجلي يقرا، ولدي يقرا يعني صغير تلميذ ما عنده حتى شيء، صدقني يمشي للشر ويجي للشر، والله لا يمشي للشر ويجي للشر، ها ما لقاش حتى فاش يتنقل. رانا على الاخر تعبين، على الاخر، على الاخر تعبين، صدقيني 600,000 انت يعطيني ونمشي وصل. انا عندي عمامي دافع مطلب، التو ما خذيتهاش، الناس كلها خذتها. رخصة شنو؟ رخصة نتاع دخان. انا معاق، لا ملبي، انسان معاق، عندي بطاقة اعاقة، الناس الكل خذتها، التو ما خذيتهاش، وعندي عمامي دافع المطلب نتاعي. حكاية الدخان هذه، الرخص نتاع الدخان، راي فما عباد، نعرف برشا عباد بالسبني، اما راي فما عباد بالحق تستحق، راي فما عباد راي ما عندها حتى موارد رزق. لا لا انا نحكي الحق، واللي حب من حب وكره من كره، راهو فما عباد بالحق تلقاه راي. شو نحب نقول حاجة، راي ريت بالنسبة لرخصه الدخان راي ماهيش مربوطة كان بالاعاقه، راهو فما عباد مستحق اكثر من بشر معاق، OK، تلقاه بوه متوفي، امه متوفيه، هو الله المستعان، تلقاه يعيش في بيت ما تسكنش كلب، معناها هذا ما يستحقش. مش نبدا لك، ابدا بالمعتمديه وانت جاي، معناها راني مانيش contre هم، اما نحكي ونحب نحط نقاط على الحروف. لو كنت تحب تصلح صلح بالحق، معناها مش. تجي تعمل لي تصويرتين وتهبط لي interview، OK، وصباح على خير، صباح على خير.